دابا الخطا اللي وقع لك في ذاك الملتقى ديال الطرق هو انك سكتي الطوموبيل. شنو معناتها زعما؟ عادي. عادي، فين المشكل وقع؟ علاش تخلعتي بزاف؟ حيت دابا فاش كيكونوا الناس موراك وانت تسكت، وانا ثقيلة اصلا باش ندير شي حاجة ثقيلة، غيبقاو تما. ولا زربتي زعما غادي تدوزي، ولا تخلعتي زعما غادي تدوزي؟ لا ما غندوزش، بالعكس غندير شي كارثة. ايوا اذا شنو كان خصك دير؟ تاخذي وقتك الكافي. حنا déjà بحال دابا انت ان شاء الله من بعد فاش تهزي طوموبيل كديري ديك العلامة ديال 90 بلي راكي مبتدئة. سير اختي الطريق ديالك، الطريق ديال اليسار ما جيت حتى واحد على اليسار، فهمتيني؟ هادو راه عندهم قفل على اليمين باش ما تخافيش منهم. زيد شوية للوسط مزيان ولي قاد الطوموبيل. اذا حنا déjà راه الطوموبيل ديال التعلام هادي ديال l'auto-école دايرين البلاكه، فهمتي بلي راك كتعلم. اذا المشكل راه ماشي ديالك، ديال هذاك اللي موراك ما خلاش مسافة الامان، ماشي ديالك انت. انت سكتاتك الطوموبيل، خصك تركز باش ما يوقعش كما قلتي شي كارثة واحدة اخرى. اذا تحاول شنو دير؟ ترد البال وتاخدي وقتك، تعاودي تردي ال vitesse pas mort، وتاكدي بلي راك حاطه رجلك على ال frein باش ما ترجعش بك اللور، حيت ديك البلاصة اصلا كانت شوية عقيبه. démarrer الطوموبيل وتولي تدور عينيك، تولي تدور عينيك في المرايات وعاد تكمل، وعادي واخا تاخدي الوقت، فهمتي هضرتي؟ قيس ال frein شي شوية نخليوه يمشي، صافي راه عطاك، يلا صافي هو زاد خليه من الاحسن. اجي شوية هنا ليم.